يعني توقيف يعني في هذه اللحظة مجموعة ديال الموقوفين. يلا كما شفتوا يعني منا بواحد اللحظة انسانيه، يعني كيفاش كيتفاعلوا التجار ديال المدينة اللي حضروا باش يحموا المحلات ديالهم مع السلطات الامنية اللي دارت مجهود كبير باش تامنهم. ها انتم. الانسانيه، يعني من بعد ما تم الانهاء ديال هاد الكابوس، يعني التجار يصفقون العناصر. هنا ثاني بداو واحد العمليات ديال القبض على المخالفين. كما شفتوا يعني الفرحة ديال التجار اللي كانوا جاو حضروا المحلات ديالهم، كانوا هازين العصي بهذا المفهوم، يعني كلهم كانوا كيحميو المحلات ديالهم.